السلام عليكم ليكيب، مرحبا بكم معنا. اليوم راح نوري لكم اون سيري داستوس اللي يقدروا يفيدوكم في سكيتشوب. دونك تبعوا معنا et soyez attentifs. Notre première astuce دوك نقول لكم عليها. بون نرسمو دو ريكتانجل هنا، ان ريكتانجل زيدو ان ريكتانجل باغ اكزومبل هنايا، فوالا هكا. كاين لوتي لهنا اللي هو لوتي بوسي تيري. لوتي هذا بوسي تيري ولا بوش اند بول اون انجلي، سي ان اوتي اللي نستعملوه باش نطلعو لي فوليوم تاعنا اللي نرسموهم اون 2 دي نطلعوهم اون 3 دي. هذا كيما راكم تشوفوا. نزيد الفوليوم هنا، نقولوا نطلعو شويه اكثر. فوالا فوالا فوالا. دونك كاين ان تروك لي ما تعرفوش في هاد لوتي. دونك باغ اكزومبل لهنا، باغ اكزومبل في هاد لو فوليوم نحب نجبد هاد لافاس. كي نجبد هاد لافاس سي لو فوليوم كومبلي لي تجبد. هاد جونغ سي با ان نوفو فوليوم. اذا حبينا يكون عندنا ان نوفو فوليوم، ما علينا غير نكليكيو على لا توش كونترول مع بوش اند بول ولا بوسي تيري، اي فوالا يخرج لنا ان نوفو فوليوم، كونتريرمون على لو كان ما نعبزوش على لا توش كونترول. هادي سي لا بروميير استوس. نروحو لا دوزيام استوس تاعنا. هنا باغ اكزومبل عندنا ان فوليوم. لو فوليوم هذا إذا حبينا نديبلاسيوه نروحو لوتي ديبلاسي. تماك لو كان نديبلاسيوه بهاد لوتي يقدر يروح لنا هاك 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 هاك، ما يحكملناش ان اكس بريسي وين نديبلاسيوه. دونك تقدر ديرونجينا هذه في لو طرافاي تاعنا. اذا حبينا يحكم ان اكس باغ اكزومبل هاوليك لاكس فير، حبينا نبوجيو على لاكس فير ونفيكسيو لاكس فير، نعبزو على توش شيفت. فوالا هكا منقدروش نبوجي. ميم سي ريماركو منقدرش نبوجيه، يقعد يبوجي غير على لاكس فير تاعي. اذا حبيت نبوجي على لاكس روج، فوالا نبوجي شويه على لاكس روج، نبلوكي بشيفت بلا توش شيفت. ما نقدرش نبوجيه لون اوتر ديريكسيون ابار لاكس روج. ونفس الشيء دوك هنايا نزيدو نوريكم اون اوتر استوس اللي تقدر تفيدكم. دونك سوبوزون كي حبينا نديرو اون روتاسيون لهاد لو فوليوم هذا اللي راهو لهنا، نروحو لوتي روتاسيون اي بي لهنا واش يباننا. نروحو باغ اكزومبل هاد ليكستريميتي يباننا شغل دي سيركل، يا اما بلو يا اما فير يا اما روج. دونك باغ اكزومبل سوبوزون كان حابين نديرو لا روتاسيون تاعنا اوتور دو هاد لو سيركل بلو، نكليكيو ان كليك غوش لهنا في ليكستريميتي هادي ونجبدو شويه بلا سوري، نمشيو شويه لا سوري تاعنا ونعاودو نديرو ان كليك غوش. هنايا لا روتاسيون تاعنا تندر سو ان اكس روج اللي هو هذا. فوالا هذا لاكس. فوالا دونك كي نديرو لا روتاسيون تاعنا تندر اوتور دو لاكس روج. سوبوزون كو حبينا نديرو لا روتاسيون تاعنا بصح هذا لو سيركل ماناش حابينو يجينا اكزاكتومون في هاد ليكستريميتي، انا حابين نجبدوه لهنا. واش نديرو؟ نخيرو هاد ليكستريميتي. بون نخيرو هاد ليكستريميتي فوالا، نديرو نعبزو على شيفت ونجبدو بلا سوري بلا ما نكليكيو بيان سور نجبدو فوالا. ولهنا وين انا حابين يحبس لو سيركل تاعنا نكليكيو نزيدو نجبدو شويه هكذا. لاكس تاعنا يكون يعني البدايه تاعو تكون على الاكستيريور دي فوليوم، ما تكونش في لو فوليوم. ونديرو لا روتاسيون تاعنا كيما رانا حابين. فوالا نعاودوها هنايا نديرو شيفت نجبدو شويه اي فوالا هكذا نديرو لا روتاسيون تاعنا اوتور دو هاد لو سيركل بلا ما يكون يعني في ليكستريميتي تاع لو فوليوم تاعنا. هذه سي اون استراتيجي اللي تقدر بالك تفيدكم.